السلام عليكم أيها الشعب العراقي المحترم. طبعا هذول اثنين يسمون انتم بالعراق الكوكتيل، هاي يسمونه الكاكتيل هنا بأمريكا. طبعا هاي فحل وهاي نتي. المهم هم الجماعة يحبوننا حيل، نعطيهم أكل مداريهم. هسه طبعا ذاك اليوم من كانوا ظلوا يصيحون، فأنا هسه جبتهم خليتكم يشوفونهم. طبعا هذا يتكلم، عنده شوية نوعية، بعده هو صغير بس شوية يحاول يتكلم، يسمعون هم أذكياء. هاي النتية تحب دائما تطلع خارج القفص. طبعا وذولا أنا مطلعهم خارج القفص، يروحون من القفص هذا يروحون القفص الثاني، يطيرون. المهم هسه راودتكم اياهم. على كل انا هسه اريد اجرب، انا هسه قاعد اجرب النيو تكنولوجي. طبعا هاي شوية آلات اشتريتها تركب على التليفون، بس طلع الصورة والهذه واضحة وشغلات. هاي طبعا هاي ما موجودة عندكم انتم بالعراق، هنا عندنا موجودة بأمريكا. المهم على كل يلا مع السلامة، وارجو المعذرة. اليوم شوية انا اخذت راحة فترة. يلا.